نزل في اللون نكمل لا بريزونطاسيون لابليكاسيون وتدرتيو الساقيا نضمد نهضر في لي ليست مكنو ديجا دي شاك اونغلي دي لا روبون ياكيا نسا لي دو نيفو لي بوطون لو بروميي نيفو يهضر جينيرالمون في لي ليستاكيا دي كان كليكي في الناس عندنا فان افيشاج ديال الفيداكيا اين يعني لا ليست ني فين كليكي باغ اكزومبل انا عندنا نكسيدي لي ليست باغ اكزومبل ليست فوايي ليست دي سيتويان يعني نزمر على النحر ذاك نكشم لا ليست دي ريونيون النحر ومناقي نكشم لا ليست دي كونتور النحر لاكاس نكشم لاكاس باغ اكزومبل فوالا لي ليست اكزاكتومون امك اي تصافيشت يكون نروح على ليست دي سيتويان نسعى ذاك لا بارتي ياكي بون تكومونسي سياكي لا ليست هذا ما ندوس une liste bien sûr c'est un ensemble de colonnes ياكل لي لين chaque colonne تسعى اسم فوالا باش نسعى ذاكي اين يعني اي شكون نزمارك نخدم في لي ليستيك ذاك باغ اكزومبل نروح غير ذا باش تخمم لا روشيرش باغ اكزومبل تحوسا كرقوني مي يسميس محمد هذا هاي ديفيك شحال يرنا ميم ذا كاي ديالنا شحال دوفير لا ريزولتا كي 16 يلوكسر يلوكسر مي على باز سي 2870 سيتويان ذاك باغ اكزومبل تحوسا لي روتاريتي هذا روتاريتي لا شو كان وين مي يسميس باغ اكزومبل الدنيا ذاك ديال السيتويان يسميس الدنيا احمد باغ اكزومبل وياش انا باغ اكزومبل حفيظ هذا حفيظ فوالا اشو النظام هذاك انت اللي دري هكا نخدم يونا نخدم يونا النظام ذاك دي لا فونكسيون فوالا باش نساوي كاع اين يعني نكو لا روشيرش هاك النيفو ياك ذاك باغ اكزومبل وكاين يعني اسكيلي ريسبونسابل نايا ريسبونسابل دفوايي نايا كود كليك هكا فلاس ويجي مرة la 1407 ils sont pas reconnus en tant que responsables de foyer mais il peut cliquer à K 1463 ils sont reconnus en tant que responsables de foyer quoi c'est le nom vrai bon c'est un défaut les responsables et les non responsables كيف عمل la disponibility كود cliquer à ça il dit que les non disponibles l'un 607 personnes كود cliquer ذاك واسم الفايل يدير في 2263 صافي دير ويكيا سي لي ديسپونيبل كذا كليكاو هنا طرفوا اي ديفيك اما لي ديسپونيبل نعلي نو ديسپونيبل ainsi de suite les décédés les adultes par exemple les personnes adultes سماكا ويكي ils sont pas adultes شحال قلال لا ديال لا 876 ما هو لي زادولت كان كليكا في اللاس يدير لي زادولت كان سينو خاطر ainsi de suite اركز هذاك اسك ام نا فام ذاك بون اسك سي ان سيتويان سبيسيال نايا ذاك سي الجروب سونغان ذاك الجروب سونغان فوالا بون سني با رومبلي بكا ذاك تسكاد لي فيلترين يعني الجروب سونغ هادشي تاع النظام يكون نروح لي كولونيك كنت موقم هذاك اوفريير اوتوريتي ماتيرنال ميكانيسيان ماسون مهويه الخدمه غنديري بارابور على لا فونكسيون يسوفي دو كليكا في لسك هذا يزود لي زاركتيكت باري لي زارتيزون انسيت مع ذلك كليك النظام وكاع ستان تري اسوندون
هكاكيا سي ان تري ديسوندون، يبدا مقران مثلا فيلاج فوندور. فوالا إلا ذا يوثي حاجة النظام إلا ذا واقع وساون دراج كولون هير to group by these column. واقي ذا شوث باغ اكزومبل هو جروبير بار ان كولون. باغ اكزومبل كد ما واقع السيارة ذا سوينا كاكا هذا لي زارشيتكت بتي يضافيشين لي بي بي إمارة يضافيشين دا نوجد سيارة واقع هاتني لي بي بي. ومن بيان سور هذاك ديفك شحال كلا انا ديفك 34 اي تو ainsi de suite. Voilà, par exemple, les mécaniciens du village يضافيشين دا. فهاد الحبسة الجروبمون بار فونكسيون تلقاه في السلايد. فا خما جروبمون بار فوايي خما هكا هاي ديفك الجروبمون بار فوايي هذا هذا. par exemple ذا هادو غايا هاد سينيا نخدم جروبمون بار فونكسيون. ابار دي الجروبمون بار فونكسيون يجيز ما درنا نوتر جروبمون باغ ذا سينيا يق ذانا شوي لي بيرسون كدي اكتيف. فوالا لي اكتيف نيا فوالا لي اركيتكت ils sont tous actifs. والناس ذا لي زارتيزون كيف كيف وي كيف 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 وي نو. Les commerçants, les négats qui ne sont pas actifs. Les qui sont actifs, les qui ne sont pas actifs. Par exemple. Voilà, نسايق انشطة. Il y a toujours des listes. Il y a تزارم باللي. نسمع par exemple fonction قاعد يدير هذا. هذه قيم هذه النوع chaque fois نشعل l'application. أنا في لاكولونيكي هتنديبلاسي شو عندك انتنجة ديال تيدنف ماشي حاجة كان عند تنجة ديال تيدنف ميم لا ديمونسيون نيس باغ اكزومبل كيفا ديفانا كاكا ديفانا كدات نيسونس لي مي ديالنا نزمر ديالنا نكاشي انفر لي كولون سوبوزون لي مي لاكي وث نحوايج هنا إلا ذاكي مالوريزمون نقص لونجلي نزمر نبدي وكي هايد كولون نخدم قلت كليكا في اللاست لي ما يديرين هذاك يدير فيش بيان سور ما بغي غادي دارا يسيفات كليكا هذا كولون تشوزر هكا وهنا تيدي فيك ولا ماكي نوم برينون ايميل ديتاي راديي ويكفرن نسخما هكا كيديو عن سمكانيس هكاكا إذا نسعى في حاجة نظام نسعى لي ذاكينيا l'alternative des couleurs. دا شبحان دا فيركان دا شبحان عقرينا دا شبحان قرين برا دا شبحان برا قرين لا نسيت سويت هاكي مثلا روماركين بارتو ميزا بار لاكاس خطر واقع يتصافيشي توسكي روس ديبونسي دات نخمسات لي كولور ديفيرون كود نقب توجور دي لي ليستاكيا في l'alternative des couleurs هاكا ميم يو كان نكشم باغ اكزومبل ديال الفوايا عندك ولات لي ليستا سي لي ميم طريطمون كيتصايب نشتي هناك الزمر تخدمه دا شبحان دا بركان دا شبحان فوالا هذا كيف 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 غير ساعات زمر تاعو جروب الزمر تخمض لي فيلتر الزمر تخمض ينكهون جوست ويكا فوالا لاكي باسكو سي لي ان يعني لي روسيتي لي ديبونس لاكي يعني لي دات وكي نعاون توجور افيك دي كولور يمخلف. فوالا باش نسعى مي وندير نعرف لي كولور هكا ما هوايا باغ اكزومبل تنبدي وفغارا هادي تبان دا شبحان دا بركان دا شبحان دا بركان الا دي بارامتراج كاع نيذا يعني غاينو كي نوايا امي تورا دي البارامتراج نتمد نادنا بورتي لي موديفيكاسيون كنت كليكا في اللاس لافيشاج هكا دوح غير ليست هذا افيشي لا لين ريكابيتولاتيف اون هو دي ليست لا شو تاكي لا لين ريكابيتولاتيف دا في باغ اكزومبل داكي تيكواي ام داكي فكيتي النمبر د اللين الا وان داخل ميد لي كالكول داخل دي توتو ايتو ياك داكي اون باد لا ليست
لا لينيا ريكابيتولاتيف تيني نتفوك سالم ثاكي سوا جروبي بار دي كولون دون لي ليست ذواقي جروبي ذواقي دراج كولون هير تو جروب باي ديس كولون إلا ذواقي فيلتري بار كولون دون لي ليست ذاكي سي لي فيلتر باخذ مع دي روشارش تو ياك ذاكي فيلتري ذاكي سي لو تري اسك مع ديسوندون اسوندون ما كليكي غف لي كولون وكي اكتيفي l'alternative des couleurs. Supposons que tu actives cliquer à flash, que tu vas enregistrer. Voilà, écoute, c'est ça que normalement, écoute, cliquer sur un fait où y a l'alternative des couleurs. Je n'ai pas activé. Mais bien sûr, partout, mais tu vas activer l'alternative des couleurs. زمرات كليكا هذا دوحة توجور هادي ليست غتاكتيفير غتكليكا في اللاس أثناء في شي تصورها داكور اونريجيستري يكون تسنساتها غتساود هاد تسنساتها غتكليكا في اللاس أهي تدي فيك صورة أفري دير اليوان وين مي قهوة غادي تستخدم الالتيرناتيف دي كولور دي حاجة يسهين ماضي مكيني بون l'alternative des couleurs حمية بغي غادي هي ذواقي غير ذا جروبي تحويجي غير سوفون الفلتر بور لا روشيرش يها افيشي لا لينيا ريكابيتولاتيف اون با دي ليست معنيش تنفع التري ينها اكتيفي يها صافي جروبينا لا لوجيك ثاقي دراج كولون هير تو جروب باي ديس كولون ثاقي لا لوجيك ابارتير قمار انريجيسترير هذا اتغاية تكس هذا كود فيرمير هاتي دافيشير فوالا ويشيت إثورا ويشيت بارتو هذا فوالا وكاع أرثورا زعما ونديني نقدر دار ثقارين يعني لي ليست على بروشين بريزونطاسيون. الميرسي.